أيضا فريد. اليوم نحن في مكان ممتلئ بالعباقرة والتحديات والمنافسات. أمامنا أفيال وخيول وعساكر وملوك ووزراء، وكلهم يتنافسون في لعبة. لا تحيرهم يا فريد، نحن اليوم في بطولة الشطرنج الدولية. وطبعا أنتم الآن تتساءلون وتقولون أين ذهبت فيروز؟ فيروز أمامنا تستعد لتبدأ المسابقة، الشطرنج، لعبتها المفضلة. كفى يا بوسي، كفى مواء. هل كان ضروريا أن تصمم فيروز على إحضار قطتها معها؟ لكي تشجعها يا فريد. يا خبر، ماذا حدث؟ انتظري يا بوسي، انتظري، سأخرجك من السلة الآن. ما الذي أدخلك إليها في هذا الوقت؟ يا خبر، أنقذها يا فريد من اليمين وأنا سأذهب من الشمال. توقفي، لقد نشرت الفوضى. حرام عليك يا بوسي، لا تخافي، قلت لك سأخرجك من السلة بدل أن تركضي بها وتقلبي المكان رأسا على عقب. لا، إلى أين ذهبت؟ أهؤلاء هم منظمو البطولة؟ يبدو كذلك. لماذا ينظرون إلينا هكذا؟ ربما لأننا قلبنا طاولات المسابقة، أو لأننا بعثرنا قطع الشطرنج في كل مكان. عجيب. كوكب العجائب. أين فراولة وفريد؟ إن المكان مزدحم جدا بالمشجعين. خسارة، لا أستطيع أن أراهما ولا حتى أن أرى بوسي. لا أدري كيف حالها الآن. أكيد أنها جالسة خائفة من الزحام وتبحث عني بنظراتها. بسم الله الرحمن الرحيم. نرحب بجميع اللاعبين والحاضرين في افتتاح بطولة الشطرنج الدولية، ويسعدنا أن نعلن عن بدء المنافسات. يا رب وفقني يا رب، يا رب أفوز يا رب. يا خبر، لم يتبقى سوى 5 دقائق ومباراتي ستبدأ. عجيب. كوكب العجائب. المباريات ستبدأ ولم نجد بوسي بعد. ماذا سنفعل؟ انتظري حتى ننتهي من إصلاح ما حدث. هذه آخر طاولة، الحمد لله. كان لابد أن نساعد المنظمين على ترتيب الطاولات من جديد. لابد أن نتصرف بسرعة قبل أن تسبب بوسي مشاكل أخرى. لقد عرفت الحل. ترين. ألو، أنقذنا يا سفروت. ما الأمر يا فراولة؟ بوسي أحدثت فوضى كبيرة في بطولة الشطرنج وركضت منا ولم نعرف كيف نجدها. يجب أن تأتي بسرعة. أنت الوحيد الذي يعرف كيف يتصرف معها، وفيروز مشغولة بالمسابقة ولا تعرف شيئا. إياك أن تخبرها. بوسي في بطولة الشطرنج؟ نعم، أقول لك يجب أن تأتي بسرعة. كيف آتي؟ أنا مشغول في إصلاح 100 وصلة عصبية عند السيد مخ جاري، وورائي عمل كثير. يا سفروت، تصرف. استأذن قليلا ثم عد مرة أخرى. وماذا أقول إذن للسيد مخ؟ عجيب. كوكب العجائب. يا سيد مخ يا جاري العزيز، أريد أن أخبرك بأمر ضروري. ماذا يا سفروت؟ هل ستقول إنك وجدت كل الوصلات التالفة؟ لا يا سيد مخ، لم أكن لأقول ذلك أبدا. لا يا سفروت، لا تخفي عني شيئا. أنت اكتشفت أمرا ولا تريد أن تخبرني، صحيح؟ أنا أشعر بشيء غريب، لا أدري ما الذي جرى لي فجأة. أبدا يا سيد مخ، الموضوع ليس كذلك إطلاقا. أنا عندي مشوار مهم وضروري جدا يجب أن أقوم به. وكيف أتصرف الآن؟ انظر، نستطيع أن ننتهي بسرعة ثم أذهب لمشواري. فقط أسرع معي يا سيد مخ. كلامك أوامر، لكن خفف يدك عني يا سفروت ولا تؤلمني. حسنا، ناولني المفك والأسلاك التي بجانبك. ماذا تقول يا سفروت؟ أسلاك ومفك؟ هل ستصلح تلفزيونا؟ يا سيد مخ، ألم تقل إنك تشعر أن الوصلات العصبية غير مضبوطة وتحتاج إلى الإصلاح؟
بلى يا سفروت، لكن الوصلات العصبية عندي ليست أسلاكا كهربائية، بل هي خلايا عصبية متصلة ببعضها بعض، وكأنها طريق تمر فيه الرسائل التي يرسلها المخ إلى أجزاء الجسم. عجيب، هل المخ يرسل رسائل وخطابات؟ ليس بالضبط يا سفروت، لكنه يجعل مواد كيميائية معينة تنتقل بين الخلايا العصبية من خلال هذه الوصلات، وأجزاء الجسم تفهم شيئاً محدداً عندما تصلها هذه المادة الكيميائية. فهمتني؟ نعم، لكن ما المشكلة إذا ساعدنا المخ ببعض أسلاك النحاس الممتازة؟ ولا تقلق، لقد كنت الأول في تدريب الطلبة في شركة الكهرباء. سأصنع لك سلكين ومشتركا ولمبة سحاري ولمبة إضاءة خافتة. ابتعد يا سفروت، ماذا تفعل؟ الوصلات العصبية لن يتم إصلاحها هكذا أبداً. إنه خطأي، كان علي أن أتذكر أن الوصلات العصبية تتكون مع مرور الزمن، ولن يتم إصلاحها في دقائق. كيف تتكون مع مرور الزمن؟ كلما تعلمنا شيئاً جديداً أو تعرضنا لمشكلة وفكرنا في حلها، أو تدربنا على مهارة جديدة، أو قرأنا وتثقفنا، تبدأ الخلايا العصبية التشابك معاً وتتكون وصلات جديدة. إذن فأنت لست بحاجة إلى عدتي، فكيف سنحل مشكلتك؟ جاءتني فكرة. ألو فيروز، فراولة، هل تعرفان كيف نصلح الوصلات العصبية لدى السيد مخ؟ ماذا تقول يا سفروت؟ لقد أفسدت البرنامج وغيرت الموضوع الذي كنا نتحدث فيه. انظري يا فراولة إلى تعليقات الأصدقاء، الجميع يريد أن يعرف الوصلات العصبية وكيف يتم إصلاحها. إذن أكمل ما كنت تقول يا سفروت. الفقرة فقرتك الآن، تصرف. حسناً يا سيد مخ، احكي لنا لعل أحد المستمعين يساعدنا. صف لنا ما تشعر به. لا أدري بالضبط، ولكن منذ أن ارتطمت بوسي بشيء يشبه السلة وأنا غير طبيعي، وأشعر بصداع ولا أستطيع التفكير. من بوسي؟ بوسي، القطة التي أنا مخها. أهلا بمعجزات